فهاد المثال عطيناك اسيدي زد واحد يساوي كوس تيتا، زد واحد يساوي العملية الأولى كوس تيتا ناقص إي سينيس تيتا. اش كتقول؟ كترسم الدائرة المثلثية أنا رسمها لكم هنا، كتحط هنا تيتا، هنا موان تيتا، هنا بي. بما أنه باقي منبدلش لكم كوس وسينيس مغطلقوش بالسودو، غترسمو الدائرة بحال هكا، بي موان تيتا هنا فين كتكون، هنا بي بليس تيتا. تكون بلاصة كوسين وبلاصة سين كوس عادي كتطبق بالسودو، علاش كتكتب القواعد تاعها. دابا كتقول كوس موجب، فين هو كوس موجب هنا؟ ها هو كوس موجب هو محور الكوس. سين سالبة الزاوية غيتلاقى فيها موان تيتا، إذا تساوي كوس موان تيتا بلس إي سينيس موان تيتا. إذا هذا ماشي كتابة جبرية، ماشي كتابة مثلثية، هذا خاصني نبين المعيار كيساوي واحد على كوس موان تيتا بلس إي سينيس موان تيتا. هاي كيساوي واحد موان تيتا. هاي متفقين. دابا ندوز ازاي شوف ندوز العملية الثانية. دابا ندوز العملية الثانية، عطيك العملية الثانية عطيك ناقص كوس تيتا زائد عطيك زائد جوج ناقص كوس تيتا زائد إي سينيس تيتا. كترسم لنا الدائرة المثلثية ها هي تيتا موان تيتا بي موان تيتا بي بلس تيتا، هادي بي. كتقول كوسين، ها هو الكوسين هنا، محور ديال الكوسين هنا، سين موجب، المحور تاع سين موجب هنا الفوق، ها هادو كيتلاقاو فين الزاوية، هاي بي موان تيتا بي موان تيتا عقد بي موان تيتا. إذا اش كتولي تساوي هادي كوس بي موان تيتا بلس إي سينيس بي موان تيتا. هذا ماشي شكل مثلثي، خاص نحاول نبينو الواحد المعيار، واحد غير الكوس، هذا الشكل جبري بي ناقص تيتا زائد إي سينيس بي ناقص تيتا، سد القوس سد القوس، اش يساوي واحد بي ناقص تيتا. متفقين لحد دابا معايا فهادشي؟ متفقين. دابا غندوز لزائد ثلاثة، العملية الثالثة. العملية الثالثة زائد ثلاثة تساوي نعطيك ناقص كوس تيتا ناقص إي سينيس تيتا. ركزو معايا دابا في هاد زائد ثلاثة. كتقول دابا هادي بوزيتيف وهادي نيجاتيف وهادي نيجاتيف، كترسم الدائرة المثلثية، كدير هنا ناقص تيتا، هنا تيتا، هنا بي موان تيتا، هنا بي بلس تيتا، هنا بي. كتقول كوس سالب، فين كاين كوس سالب؟ الكوس سالب هو هذا. سين سالب، فين كاين سين سالب؟ هو هذا. محور ديال سين هو محور الأراتيب، محور الأفاصيل هو محور ديال الكوس. كتشوف الزاوية اللي غيتلاقاو فيها هاي بي بلس تيتا، ها كيتلاقاو هاد جوج الواحد بواحد، فين كيتلاقاو؟ بي بلس تيتا. إذا الزاوية كتكون هي بي بلس تيتا. إذا اش غدير؟ غدير كوس بي بلس تيتا بلس إي سين بي بلس تيتا كتساوي واحد على كوس بي بلس تيتا زائد إي سينيس بي بلس تيتا كتساوي واحد بي بلس تيتا. ها يا سيدي متفقين. دابا نمرو لزائد ربعة. زائد ربعة عطيتك سينيس تيتا زائد إي كوس تيتا. اش كتقول؟ هنا عطيني بلاصة كوس عطيني سينيس، وبلاصة سينيس عطيني كوس. إذا غنطبق هاد العلاقة تاع بي سودو غتعاود تكتبهم، علاش خليتهم مكتوبين هنا؟ كتقول سينيس وغتردو كوس، عندي سين هنا، ها هو السين، ماشي موان سين، معنديش هنا موان سين، عندي السين، الوغ سين ها هو باش تحول لكوس. كون كان موان سين كنت عندي كوس بي سودو بلس تيتا، سين غتحول ليه، غتولي زائد ربعة كتساوي كوس بي سودو موان تيتا بلس إي. عندي كوس، واش غنطبق هاد العلاقة ولا هاد العلاقة؟ لقاش كتساوي كوس كتساوي كوس، باش تعرفها كتشوف هادي، كاين عندك كتشوف هادي، كتشوف لي ساقة، لقاش خاصك تكون نفس الزاوية،
كتلقى لنا بي سور دو موان تلاتة، إذا كتولي زائد إي سينيس بي سور دو موان تلاتة. هاي كتحاول تكتب واحد عامل كوس بي سور دو موان تلاتة بلس إي سينيس بي سور دو موان تلاتة. اش يساوي واحد بي سور دو موان تلاتة. هاي متفقين ولا لا؟ متفقين. دابا غندوز العملية الخامسة، وصلت دابا للعملية الخامسة، وصلنا للعملية زائد خمسة. سمحوا لي نمسح السبورة، نحاول نكتب لكم زائد خمسة. دابا وصلت زائد خمسة، زائد خمسة كتساوي واحد زائد إي، عطاك زائد خمسة كتساوي واحد زائد إي، ملي عطاك بحال واحد زائد إي اش كدير؟ كتحدد المعيار، خاصك تحدد المعيار تاع زائد خمسة. غدير لدينا le module de Z5 est égal racine de 1 au carré plus 1 au carré plus 1 au carré ماشي موان زائد. لحقاش هنا شنو هو هادي اللي مخبينا لها قاش هو واحد، ها هو واحد او كاري تيساوي جدر جوج. غنحاول نعمل دابا بالمعيار اللي هو جدر جوج، يعني زائد خمسة تساوي جدر جوج عامل واحد على جدر جوج زائد واحد على جدر جوج إي. اش تيساوي؟ هو جدر جوج عامل هادي كضربها جدر جوج طلع الفوق، يعني جدر جوج على جوج زائد جدر جوج على جوج إي. درت حتى والو، فقط ضربت هنا جدر وطلعت الفوق. كتشوف كدير شيفت كوس موان زائد جدر جوج على جوج، كتلقاه هو كوس شيفت كوس موان زائد، كتلقى الزاوية هي كوس بي على 4. كدير كتساوي جدر جوج عامل كوس بي على 4 زائد إي سينيس بي على 4. كتلقى الزاوية هي جدر جوج بي على 4. المهم عقلوا عليها، متفقين. دابا غندوز لواحد زائد، دابا غندوز لواحد الشكل آخر، نحاول نمسح السبورة. غندوز لواحد زائد إي جدر تلاتة. واحد زائد إي جدر مربع تلاتة. اش غيكون؟ لدينا هادي نسميها زائد ستة، هادي نسميها زائد ستة، زائد ستة. غنقول لدينا المعيار تاع زائد سي يساوي جدر واحد أو كاري زائد جدر تلاتة أو كاري تيساوي جدر واحد زائد تلاتة تيساوي اثنان. متفقين؟ حنا باش غنعملو بجوج كيما كنعملو بالموديل اللي كنحسبو. الوغ زائد ستة اش كتساوي؟ جوج عامل، هنا كاينه واحد إذا غتقسم على جوج زائد إي جدر تلاتة على جوج. هادشي الكالكول غدير شيفت كوس موان زائد ديال واحد على جوج، شيفت كوس موان زائد ديال واحد على جوج. غتلقاك شي قيمة بي على تلاتة، هاي شيفت كوس موان زائد تاع واحد على جوج بي على تلاتة كيما هي جوج عامل كوس بي على تلاتة زائد إي سينيس بي على تلاتة. اش كتساوي؟ المعيار هو جوج والعمودية بي على تلاتة. المهم متفقين. دابا غندوزو لزد تسعود. دابا وصلنا لزد تسعود، دابا وصلنا لزد ستة، دابا وصلنا لزد سبعة. زد سبعة عاطيك جدر تلاتة زائد سبعة عاطينا فيه جدر تلاتة ناقص إي. المهم عقلوا على هاد القيم هادو. أنا فهاد القيم هادو ملي غنساليهم غنحاول نكتب من الفوق لحقاش غنحتاجوهم. جدر تلاتة ناقص إي شنو غنحسب؟ غنحسب المعيار تاع زائد سبعة. ولدينا المعيار تاع زائد سبعة يساوي جدر مربع تلاتة أو كاري زائد ناقص واحد أو كاري. متفقين؟ لحقاش جوج التخلوي هو واحد، هو ناقص واحد، هو ناقص واحد ولا اللي نضرب في إي تيساوي جدر ربعة تيساوي جوج. إذا زائد سبعة كيساوي جوج عامل جدر تلاتة على جوج. ديما اللي عندنا شنو كنقسم عليه؟ جدر تلاتة على جوج ناقص واحد على جوج إي. هاي اش كيساوي؟ جوج عامل. غدير شيفت في الكالكول كوس موان زائد جدر تلاتة على جوج، غتعطيك هي بي على ستة. غتجيب كوس بي على ستة ناقص إي سينيس بي على ستة. متفقين؟ دابا سمحولي نمسح هاد السبورة
ونكتب زائد 5 نمسح السبورة ونقيد زائد 5 كتساوي 1 زائد إي شكلها المثلثي وهو جذر 2 في سور 4. قيدت الشكل المثلثي هذا لحقاش غنحتاجوه في الأسئلة السابقين أسئلة أخرى. المهم تاقي هنا كي كتشوف قوس موجب والسينيس سالب، هنا كتبقى رسم الدائرة المثلثية. هاهي هنا كتكون زاوية تيتا، هنا موان تيتا، هنا بي بلس تيتا، هنا بي موان تيتا، هنا بي. كتقول عندي قوس موجب، ها القوس محور ديال القوس هو محور الأطراس، ها موجب. سين سالب، ها سين سالب، الزاوية اللي كيتلاقاو في شناهي هي موان تيتا. صافي عقل الزاوية اللي كيتلاقاو فيها هي موان تيتا. إذا اش كيساوي زائد 7؟ 2. عرفتي اش هي موان تيتا؟ أنا نشرح لكم اش موان تيتا. قوس قلنا سالب موجب، ها هو قوس موجب والسين سالب، هنا قلنا كتكون موان تيتا، هنا كتكون تيتا. كي كيتلاقاو هاد الجوج هاد شوف، ها واحد عالي واحد نازل، كيتلاقاو في موان تيتا. ها موان تيتا تجد الزاوية راه هي موان تيتا. جوج عامل كوس موان بي سور 6 بلس إي سينيس موان بي سور 6 كيساوي 2 موان بي سور 6. صافي هاد المثال دابا نزيد 7 غندوز لزائد 8. زائد 8 عطينا فيها هي ناقص 1 ناقص إجدر 3. هذا خصني نحسب المعيار. غندير المعيار تاع زائد 8 كيساوي جذر مربع ناقص 1 أو كاري زائد ناقص جذر 3 أو كاري. صافي اش كيساوي؟ هو جذر مربع 1 أو كاري 1 زائد 3، حيت أو كاري كيحيد لك الناقص وجذر، كتبقى جذر 4 كتبقى 2. صافي حنا نعملو بجوج، زائد 8 غتولي تساوي 2 عامل ناقص 1 على 2 ناقص إي جذر 3 على 2. هنا مكاينش منقصوهاش على 2، يعني انت خصك تقسم على 2، بما انك عملتي 2 خاصك تقسم عليها. صافي دابا سمحوا لي نمسح هاد السبورة هادي ونكتب هذا ونكتب الشكل المثلثي تاعو لحقاش غنحتاجو. 1 زائد إي جذر 3، 1 زائد إي جذر 3 ها زائد 6 يساوي 1 زائد إي جذر 3. الشكل المثلثي تاعو هو 2 في على 3. صافي نحاول ما أمكن دابا هادي نحاول نفكوه. غتشد الكالكول غدير شيفت كوس موان زائد ديال 1 على 2. غنكملو هنا غدير زائد 8 ها هي كتساوي 2 عامل ناقص كوس اش؟ كوس بي على 3. غندير شيفت كوس موان زائد ديال 1 على 2 غتعطيك الزاوية هي بي على 3 ناقص إي سينيس بي على 3. شي فوق كتلقى الزاوية بي على 3 عرف الأخرى غتكون بي على 3 تاني باينة. صافي اش كتساوي؟ 2. هنا عندك كوس سالب سين سالب. صافي في هاد الحالة غادي الدائرة المثلثية. ها هي الدائرة المثلثية، هنا كاين تيتا، هنا موان تيتا، هنا سيدي بي موان تيتا، هنا بي بلس تيتا. بي زدتي على هاد الزاوية، بي زدتي على هاد الزاوية تيتا باينة. اللي بغا يعرف هادشي يدوز يمشي للفيديو راني شرحتو، فيديو خاص بالتفكير بالحساب المثلثي، راني شرحت هادشي وشرحت العلاقات مزيان. فهمتوني؟ دابا في الدائرة المثلثية ما بقاوش شرحوها حقاش شرحناها. صافي ركزو معايا دابا الكوس سالب، ها الكوس سالب كوس هو محور الأفاصيل، سين سالب ها سين سالب، الزاوية بي زائد تيتا هي يشابه كوس بي زائد بي على 3 زائد إي سين بي زائد بي على 3. هاي سمحوا لي نمسح السبورة بصح علاش كنبين لكم باش نمسح هادي ياك. اش غتساوي؟ هاي غتساوي 2 عامل بي زائد بي على 3 هي كوس 4 بي، لحقاش كانت واحد المقامات 3 بي، 3 بي زائد بي 4 بي
على 3 زائد إي سينيس 4 بي على 3 غيساوي 2 4 بي على 3. هادي زائد 8. متفقين؟ هاي دابا بغيت نمسح السبورة، ولكن قبل ما نمسح خصني نكتب هادو ونكتب الشكل المثلث ديالو. غنزيد نكتب هذا، أنا نحطو هنا، نحطو هنا لتحت، زائد 7 يساوي جذر 3 ناقص الشكل المثلثي هو 2 ناقص بي على 6. لحقاش هادشي غنحتاجوه. المهم دابا غنمسح السبورة باش نكملو. غنمسح السبورة باش نكملو. غنمسح السبورة صنتولي فين وصلنا؟ وصلنا دابا لزائد 9. زائد 9 هاي زائد 9 هاي زائد 9 اش كتساوي؟ تصنتولي عطينا كتساوي ناقص 1 زائد إي. ناقص 1 زائد إي هادي خصك تحسب ليها الموديل. غنديرو لدينا معيار، أول حاجة معيار تاع زائد 9 يساوي جذر مربع ناقص 1 أو كاري زائد 1 أو كاري. فين نقول لكم علاش شرح المعيار؟ اللي بغى يشرح يبغى يتعلم كيفاش يحسب المعيار يرجع للفيديو ديال المعيار راه غيلقى لي شارح. متفقين؟ اش كتساوي؟ جذر مربع 1 زائد 1 تساوي جذر مربع 2. إذا زائد 9 اش تساوي؟ غنعمل بجذر مربع 2. هاي جذر مربع 2 عامل زائد 9 هاي هي اللي زائد 9 هاي ناقص 1 على جذر مربع 2 زائد 1 على جذر مربع 2 إي زائد القوس. متفقين؟ نجيو لهنا باش نكمل. زائد 9 كتساوي جذر مربع 2 عامل ناقص جذر مربع 2 على 2 زائد جذر مربع 2 على 2 إي. ضربت جذر مربع 2 طلعتو الفوق. متفقين؟ دابا اش غديرو؟ غتشدو الكالكول غديرو شيفت كونس موان زاد تاع جذر جوج على جوج، غتحيدو الناقص تستعملوها مكايناش، غتلقاوها هي بي على 4. إذا غديرو كتساوي جذر جوج عامل كوس بي على 4 زائد إي سينيس. سمحولي الناقص نسيت أنا الناقص، نسيت الناقص واحد الناقص بي على 4. دابا كيف كتشوف كوس سالب سين موجب غدير الدائرة المثلثية كتحط هنا تيتا هنا موان تيتا هنا سيدي كتحط بي موان تيتا بي بليس تيتا هنا بي موان تيتا كوس سالب غير كوس سالب هو سين موجب. ها سين موجب هو ها المحور ديال السين ها المحور تاع الكوس. الزاوية اللي كيتلاقاو فيها هي بي موان تيتا هي بي موان تيتا. جوج كيتلاقاو في الزاوية بي موان تيتا. هاد الوجه وهذا الوجه فين كيتلاقاو؟ بي موان تيتا. متفقين؟ دابا غنمسح السبورة عقلو بي موان تيتا بي موان تيتا عقلو في بي موان تيتا. غتولي جذر جوج عامل كوس بي موان بي سير 4. هاد بي سير 4 كتكون هي تيتا بليس إي سينيس بي بليس بي سير 4. متفقين؟ دابا خصني نمسح السبورة. هادي تنقدر نحتاجها. الوغ باش نحتاجها غنحاول نكتب ناقص 1. غنحاول نمسح هادي ناقص 1 ناقص إي جذر 3 ناقص 1 ناقص إي جذر 3. غنحاول نكتب هنا ناقص 1 ناقص إي جذر 3. الشكل المثلثي جوج 4 بي على 3. لحقاش هادشي تا هو غنحتاجو. كاين عندك هادي مهمة بلا نحتاجو. هاي هادي هاي لا نحتاجو. كاع هادوك اللي غنحتاجو كاع داكشي اللي غنحتاجو كنكتبو. متفقين؟ ونكملو الحساب دابا. اش كتساوي؟ سمحولي هادي راه ناقص تاني لحقاش غنشرح لكم علاش. الدائرة المثلثية تيتا موان تيتا بي بليس تيتا بي موان تيتا كتلقى كوس نيجاتيف. ها هو الكوس نيجاتيف. سينيس بوزيتيف. ها هو سينيس بوزيتيف. الزاوية اللي كيتلاقاو فيها هي بي موان
تاتا يعني بي موان بي سور كاتر بي موان تاتا متفقين. دابا مسح الصبور باش نكملو. اش غتساوي دابا؟ جذر جوج عامل كوس واحد المقام 4 بي ناقص بي هي 3 بي على 4 زائد بي سينيس 3 بي على 4 زائد القوس صافي. إذا فين هو الموديل؟ هذا هو زد تسعود. زد تسعود لو موديل هو راسين دو 3 بي سور 4. ها هو سالينا دابا هاد زد تسعود. جابين زد تسعود حتى حاجة. جابين دابا ندوزو زيرو 10. زيرو 10 عاطينك فيها 3. زيرو 10 عاطينا فيها 3. المهم مسح دابا هاد السبورة هادي. نمسح دابا هاد السبورة هادي ندير لكم زيرو 10 تساوي 3. كاين عندك طريقات باش ديرو زيرو 10 تساوي 3. شرحتو. الطريقة الأولى هي لدينا غنوريكم العملية فين وصلت لها. زيرو 10 تساوي 3. ها زيرو 10 تساوي 3. شوفو واش تساوي 3. تساوي 3 هي. اش قلت لكم واش غديرو؟ لدينا 3 أكبر من الصفر. إذا زيرو 10 يساوي 3 صفر. عرفتي علاش؟ كتشوف الدائرة المثلثية 3 عدد حقيقي. في كاين المحور الحقيقي هذا كامل المحور الحقيقي 3 عدد حقيقي يعني 3 كينتمي للمحور الحقيقي وكيبدا بوزيتيف موجب يعني كينتمي له. والزاوية اللي كتكون لنا شناهي؟ هي زيرو. الوغ هاهي زيرو. متفقين ولا لا؟ متفقين. دابا ركزوا معايا. دابا نوريكم بطريقة أخرى. الطريقة الثانية نوريكم واحد الطريقة الثانية. الطريقة الثانية شتقول؟ لدينا زيرو 10 يساوي 3 زائد 0 إي. متفقين. هذه الطريقة الثانية. متفقين. سمحولي نكتب لكم هادي زائد 9 ناقص 1 زائد إي ناقص 1 زائد إي ناقص 1 زائد إي هاي ناقص 1 زائد إي لحقاش نحتاجها. المهم ما علينا. غنديرو لدينا لو موديل دو زيرو 10 يساوي جذر مربع 3 أو كاري زائد 0 أو كاري يساوي جذر مربع 9 يساوي 3. متفقين. حقا جوج حقيقي أس 2 زائد جوج تخريبي أس 2. إذا اش ولا عندك؟ زيرو 10 غيساوي غتعمل دير 3 عامل لي 1 زائد 0 إي. دابا فقط عملت كدا عملت 3 كنعمل بالمعيار كتساوي 3 عامل غتشد شيفت كوس موازا ديال 1 غتلقاه هو 0 دير كوس 0 زائد إي سينيس 0. إذا تيساوي 3 0 اللي هي هادي. تماك لهاد الحالة كاملة. بارك عليك هادي. ديري هادي. أفضل شي ديري هادي راه عندك صحيح. الطريقة عندك صحيح. متفقين. دابا غنمر لزائد 11. زائد 11 تساوي ناقص 5. لدينا زائد 11. غنمر لكم زائد 11 تساوي ناقص 5. زائد 11 تساوي ناقص 5. تبعو معايا. زائد 11 تساوي ناقص 5. شنو نقول؟ لدينا ناقص 5 أصغر من الصفر. إذا زائد 11 تساوي القيمة المطلقة تاع ناقص 5 هي 5 0. نعاود نذكركم بالقاعدة واخا شرحتها في الفيديو السابق. نعاود نذكركم بها ما فيها بس. قلت لكم إلا كانت أ كتنتمي لإر إلا كانت أ بوزيتيف الشكل المثلثي تاعها كيتكتب هكا. إلا كان زد هذا زد ينتمي إلى إر. إلا كان مثلا قلت لك زد تساوي أ ينتمي إلى إر أ كما من 0 ألوغ زد راه الشكل المثلثي تاعو هو أ هو أ 0. هذا هو الشكل المثلثي تاعو. قلت لكم ديك النهار ولا تاو سمحولي هاو قلت لكم ديك النهار هي قاعدة قلت لكم حفظوها. قلت لكم إلا كان أ زد كيتكتب على شكل أ و أ كان بوزيتيف زد الشكل المثلثي تاعو هو أ 0. قلت لكم في الفيديو السابق. أ إلا كان نيجاتيف زد الشكل المثلثي تاعو هو أ بي.
كترسم الدائرة المثلثية، كتقول عندي زد كيساوي أ، يعني زد عدد حقيقي، هو المحور الحقيقي هو هنا الزيرو شكون هنا بي، كتقول أ كبر من زيرو، هنا راه كاينة القيمة المطلقة تاع أ، لحقاش أشرح لكم علاش كاينة القيمة المطلقة تاع أ، لحقاش المعيار لو موديل إي توجور بوزيتيف، هذا هو الموديل، هذا هو المعيار، هنا اللي كيكتبوا المعيار ديما موجب، ديما موجب، ولكن انت عندك أ عندك سالبة، متفق يعني هادشي علاش غدير القيمة المطلقة، دابا إلا كانت أ موجب يعني أ كتنتمي ليه، تساوي هنا فين هي؟ هاي زيرو، هاي زيرو، أ سالبة يعني فين كتنتمي أ؟ كتنتمي لهاد الطرف هذا، الزاوية شحال فهاد الطرف؟ بي، هاي بي، عقلوا على هاد الخاصية، عقلوا عليها مزيان، عقلوا عليها مزيان، يعني الشكل المثلث تاع هذا هو 5 بي، هذه قاعدة بغيتكم تكونوا حافظوها، متفقين ولا لا؟ متفقين ولا لا؟ شرحتها في الفيديو السابق، متفقين دابا في هادو ولا لا؟ متفقين لحد دابا دخلنا لكم اللور، متفقين لحد دابا في هادو ولا لا؟ متفقين لحد دابا في هاد العلاقة ولا لا؟ نعاود نشرحها لكم، قلت لكم إلا كان أ بوزيتيف يعني أ كينتمي لهاد المحور الحقيقي، أ يعني هذا الحقيقي يعني كينتمي للمحور الحقيقي هو محور الأفاصيل، أ موجب يعني أ كينتمي لهاد المجال هذا، شحال الزاوية في المجال؟ زيرو، هاهي زيرو، أ إلا كان سالب كنديرو القيمة المطلقة تاع أ لحقاش المعيار دائما موجب، كتشوف شحال الزاوية هنا؟ بي، هاهي بي، متفقين ولا لا؟ متفقين، دابا نمسح السبورة باش نكمل ليكم، صنتو لي، المهم بعليك، دابا ندوزو زد، ولا كاين اللي غيدير عاوتاني هنا، هادي زد 11 اش غيدير ليها؟ والله يزيد يطول عليه، غيدير زد 11 كتساوي ناقص 5 زائد 0 إي، ويدير المعيار تاع زد 11 كيساوي جذر ناقص 5 أو كاري زائد 0 أو كاري يساوي 5، حسبوها في كالكاش تعطيكم 5، إذا زد 11 غيحاول يعمل ب5، 5 عامل ناقص 1 زائد 0، حاول عمل بالمعيار ديما، هاي زد 11 عمل ب5 غتبقى ناقص 1 زائد 0 ديما، متفقين نعمل بالمعيار يعني نعمل ب5 عامل ناقص 1 زائد 0، متفقين، بقى 0 مقسوم على 5، هاي هنا الناقص هنا 5 غتقسم على 5 اللي عملتي بها قسم عليه، 5 مقسوم على 5 هي ناقص 1، 0 مقسوم على 5 هي 0، دابا غتجي الكالكول غدير شيفت كوس موازي ديال ناقص 1 غتلقاه ناقص كوس 0، شيفت غتلقاه كوس 0 هو 1 زائد إي سينيس 0، اش غتقول دابا؟ غتقول كوس سي عطيك الدائرة المثلثية، هنا تيتا، هنا موان تيتا، هنا بي موان تيتا، هنا بي بلس تيتا، كوس سالب، الكوس سالب هو سين موجب، هذا سين موجب هو الزاوية اللي كيتلاقاو فيها شناهي؟ هاي بي موان تيتا، تيتا عندنا حنا هي زيرو، الوغ الزاوية اللي كيتلاقاو فيها هي بي موان زيرو، الوغ غادي شحال غتعطينا؟ هي 5 عامل كوس بي ناقص 0 زائد إي سينيس بي ناقص 0، اش تساوي؟ 5 عامل كوس بي زائد إي سينيس بي، هاي تما حبيت تكونوا فهمتوني في هاد القضية، إذا هادي اش كتكتب؟ كتكتب على شكل 5 بي، واش هادي هي هادي ولا لا؟ هادي هي هادي هي، متفقين لحد دابا في هادي، متفقين، دابا غندوز للحال الآخر، غندوز زد 12، زد 12 راك فيها 3 إي، راك فيها 3 صنتو لي مزيان هاكا زد 12، زد 12 صنتو لي مزيان فيها، إلا كان زد كتكتب على شكل بي إي وكان بي بوزيتيف يعني لو موديل يعني الشكل المثلث تاع زد هو كيتكتب على شكل بي سودو، انا حتى الاخر غنشرح لكم علاش، الا كان بي نيجاتيف زد تيساوي القيمة المطلقة تاع بي ناقص بي سودو، انا نشرح لكم علاش، دابا الدائرة المثلثية
زد تساوي بي، يعني زد كيساوي المحور أراتي، يعني محور أراتي هو هذا. بي إلا كان موجب عندك شكون بي سور دو، وهنا موان بي سور دو. بي إلا كان موجب يعني كتنتمي له، هنا شنو هي الزاوية هنا؟ بي سور دو، هاي بي سور دو. إلا كان بي سالب يعني كتنتمي له، شنو هي الزاوية اللي كاينة هنا؟ موان بي سور دو، هاي موان بي سور دو. بما أن بي سالب بغيت عيد ندير القيمة المطلقة تاع بي لحقاش المعيار ديما موجب. متفقين؟ دابا هادي قاعدة خصنا نكونو حافظينها، متفقين؟ دابا غندوزو لزد، زد 11 عطاني زد 11 تساوي 3 زد، نشوفو هنا زد 12 زد 12 عطينا زد 12 كتساوي 3 اش تقول؟ زد 12 أكيد لدينا 3 أكبر من الصفر، إذا زد 12 تساوي 3 بي سور دو، هاي بي سور دو. متفقين؟ كاينة الطريقة التانية كاينة غيدير زد 12 تساوي 0 زائد 3، غيدير المعيار تاع زد 12 كنقولكم أول حاجة غيحسب هي المعيار تاع زد 12، هي جي دير 0 أو كاري زائد 3 أو كاري، هي تساوي 3 بلا تصوى في كالكول، وغيعمل ليك 3 غيقول لي زد 12 تساوي 3 عامل 0 على 3 هي 0، 3 على 3 هي 1 اللي هي 3 على 3. غيمشي الكالكول غيدير شيفت كوس موان زان تاع 0 غيلقاها إما بي سور دو إما ناقص بي سور دو، ولكن باش غيعرفها إما بي سور دو إما ناقص بي سور دو غيحسبها، غيقولها لي عندي 1 إذا موجب، إذا غتولي 3 عامل كوس بي سور دو زائد إي سينيس بي سور دو. ولا غيدرك شوف غيحسب كوس غيدير شيفت كوس موان زان ديال 0 نساوي بي سور دو ولا موان بي سور دو، نساوها اعتبرو بحال مكايناش، غيدير شيفت كوس موان زان ديال 0 هي بي سور دو هي الو واش تولي تساوي 3 بي سور دو. ها هو الشكل مشي واش هذا هو هذا هو هذا، ومالو هاد الحالة بغا يطول عليك. متفقين؟ واش متفقين دابا في هاد الحالة ولا؟ متفقين؟ دابا غنولو نزيد واحد آخر زد 13 عطاك زد 13 تساوي، دابا نولو زد 13 عطانا كتساوي زد 13 عطانا كتساوي ناقص جوج زد 13 عطانا كتساوي ناقص جوج. شنو نقول؟ لدينا ناقص 2 أصغر من الصفر، إذا زد 13 اش غتساوي؟ جوج موان بي سور دو، لحقاش قلنا القيمة المطلقة تاع موان دو هي 2 والزاوية غتكون موان بي سور دو، ولكن غيدير عاوتاني زد 13 تساوي 0 ناقص 12 بي، غيدير يساوي المعيار تاع زد 13 كيساوي جذر 0 أو كاري زائد ناقص 12 أو كاري. هادي جوج سمحوليا جوج، غيدير 0 ناقص جوج إي، هادي لي جذر 0 أو كاري هادي جوج أو كاري غتعطيه جوج. هادي غيحاول يمكن يبين جوج الحقيقي هو 0 ناقص جوج إي، وغيدير جذر 0 أو كاري زائد ناقص جوج أو كاري اللي هو شحال كيعطيه هو جوج. ملي عطاه جوج غيحاول يعمل بجوج، يعني زد 13 اش كتساوي؟ جوج عامل 0 على جوج هي 0 ناقص جوج على جوج هي 1 هي ناقص إي، اش كتساوي؟ هي جوج عامل، غيدير شيفت كوس موان زد ديال 0 غيلقاه هو بي سور دو، غيدير ناقص إي سينيس بي سور دو، غيقول عندي كوس موجب والسين سالب. اش غيدير؟ يكتب هنا تعطى، هنا موان تعطى، هنا بي، هنا بي بلس تعطى، هنا بي موان تعطى، غيقول عندي كوس بوزيتيف كوس موجب يعني هو الطرف هذا، ها هو الطرف هذا نعلم لكم ماركر كحلا هو الطرف هذا كامل، سينيس سالب هو هذا كامل في كيتلاقاو ها كوس موجب ها هو سالب كيتلاقاو في ناقص تعطى، ها هنا اش تولي؟ هنا تولي جوج عامل كوس موان بي
sur 2 تيتا هي بي sur 2 plus I sinus moins بي sur 2 يعني غتساوي جوج موان بي sur 2 هادي راه هي هو اللي بغا يطول عليا هادي راه هي هادي على جوج واش متفقين ولا لا؟ الا بغا يطول لي هادشي مبغيتش نطولو ليكم متفقين دابا غندوزو العملية 14 ركزوا معايا في العملية 14 العملية 14 المهم هاد القاعدة فاش كنتكون حافظين زد تساوي بي اي إلا كانت بي بوزيتيف زد تكتب على شكل بي سور دو إلا كانت بي نيجاتيف كيتكتب على شكل القيمة المطلقة تاع بي ناقص بي سور دو متفقين دابا غنسحاب ندوز لعملية أخرى دابا وصلنا للعملية 14 اللي كتقول زد 14 كتساوي 1 زائد إي عامل لي 1 زائد إي جذر 3 تعرف حتى شوية 1 زائد إي لقينا الشكل المثلث الشاوي ها هو 1 زائد إي جذر 3 ها هو تساوي إذا اش غدير؟ غنعوضو كل واحد بالشكل المثلث الشاوي كيساوي جذر جوج بي على 4 فاش هذا تا هو جوج بي على 3 نذكر بواحد قاعدة كاينة عندك إلا كان زد الشكل المثلث تاعو ار تيتا و زد بريم الشكل المثلث تاعو هو ار بريم تيتا بريم إذا زد في زد بريم هو ار بريم تيتا زائد تيتا بريم عقلوا هاد الخاصية نطبقوها زد 14 تولي تساوي هاد زد 14 عندك نضرب إلا تولي جذر جوج في اثنان جذر جوج في جوج يعني ار في ار بريم تعطى زائد تيتا بريم يعني بي على 4 زائد بي على 3 غتولي جوج جذر جوج المقام وحدنا فينا هو 4 في 3 هو 12 3 بي زائد 3 بي زائد 4 بي واحد المقام 3 بي زائد 4 بي شحال؟ هي 7 بي على 12 هذا هو زائد 14 تافه دابا ملي سالنا زائد 14 حفظوا الخاصية دي حفظوها مهمة حفظوها ملي سالنا زائد 14 غندوزو دابا نورو زائد 15 زائد 15 عطاونا فهم عطاونا زائد 15 كتساوي واحد زائد 15 هاهي واحد على واحد زائد إي جذر 3 هي نذكر واحد القاعدة إلا كان زائد الشكل المثلث تاعو هو ار تيتا واحد على زائد الشكل المثلثي تاعو هو واحد على ار ناقص تيتا هذا هو الشكل المثلث تاعها تاعك طبقوه جيو طبقوه زائد 15 اش كيساوي واحد عرفنا الشكل المثلث تاع هذا هو جوج بي على 3 اش كيساوي هو واحد على جوج واحد على ار فاصلة ناقص تيتا الزاوية كتولي يعني ناقص بي على 3 متفقين ولا لا؟ متفقين معايا ولا لا؟ متفقين والناس تقدروا كاين اللي كيدير هذا كاين كيدير طريقة أخرى نوريكم دابا صنتو كاين اللي كيطبق القاعدة بغيت تكونوا حافظوها ولا تحفظوا القاعدة اللي غنوريكم دابا صنتو أنا نكتب لكم هنا هي زد على زد بريم إلا كان عندك زد كيتكتب على شكل ار تيتا وزد بريم كيتكتب على شكل ار بريم تيتا بريم زد على زد بريم اش كيعطيك هو ار على ار بريم تيتا ناقص تيتا بريم الزاوية كتولي ناقص متفقين هي اللي غنطبقوها دابا ركزوا معايا دابا سمحوا لي نمسح السبورة باش نوريكم طريقة أخرى باش تحدوا باش نوريكم طريقة أخرى باش تحدوا الشكل تاعها ركزوا معايا
صح السبورة. ركزو معايا دابا اش غديرو؟ زائد 15 كتساوي هاد واحد بوزيتيف، اذا واحد كبر من زيرو، اذا الشكل المثالي تاعو هو واحد زيرو. هاد هو اللي شرحتها لكم. متفقين؟ غادي نعوضوها، غتولي واحد زيرو. هنا الشكل المثالي تاعو هو هذا جوج على ثلاثة خارج. اش كيولي؟ واحد على جوج، يعني ار على ار بريم، يعني ها هو بحال كان هذا الزد الشكل المثالي تاعو هو ار تيتا. زد بريم كان الشكل المثالي تاعو هو ار بريم تيتا بريم. ار على ار بريم، ار على ار بريم، يعني واحد على جوج تيتا ناقص تيتا بريم، يعني زيرو ناقص بي على ثلاثة اللي هي ناقص بي على ثلاثة. هادشي ها هو زائد 15. فهمتوني؟ في الاخر غنحاول نكتب لكم الخاصيات باش تحفظوهم. متفقين؟ هاي زائد 15 دابا سالينا منه. دابا ملي سالينا من زائد 15 ندوزو زائد 16. غندوزو زائد 16. زائد 16 عطانا فيها كتساوي، عطانا فيها واحد زائد إجدر 3 على واحد زائد إي. اش غدير فيها؟ واحد زائد إجدر 3 كتبناه الشكل المثلثي. هاي هي جوج بي على 3، واحد زائد إي راه جدر جوج بي على 4. هادشي كامل كنا كتبناه الشكل المثلثي تاعو. اش تيساوي؟ إذا كان عندكم خارج ها هو ار على ار بريم، يعني جوج على جدر جوج، يعني اش يساوي؟ جوج على جدر جوج بي على 3 ناقص بي على 4. هاي تيتا ناقص تيتا بريم، يعني هادي ناقص هادي. اش تساوي؟ جدر جوج عمرها ما تكون في المقام، إذا غنضربو في جدر جوج على جوج. ضربنا جدر جوج تحت طلعناه الفوق. هنا واحد المقامات، مقام واحد هو 12، 4 بي 4 بي، 3 بي 3 بي، 4 بي ناقص 3 بي هي بي على 12. غتعطيكم جدر جوج بي على 12. متفقين؟ هذيك غتكونوا حافظين نتايا، حافظين العلاقة نطبق دابا. متفقين؟ دابا من هاد الحصة غندوز لكم لعملية أخرى. غندوز لكم وصلنا ل 17، وصلنا لعملية 17. وصلت لي في عملية 17. دابا وصلنا لعملية 17. سمحولي مساحة السبورة ندوز لكم لعملية 17. ندوز لكم لعملية 17. 17 عطاكم واحد زائد إي الكل أس 10. زائد 17 عطاكم واحد زائد إي الكل أس 10. غنولوا الشكل المثلثي نكتب لكم القاعدة. هاي إلا كان زد كيتكتب على شكل ار تيتا، يعني زد أس إن غيولي هذا أس إن، يعني اللي هو ار أس إن إن تيتا. هاد إن كتهبط حدا الزاوية، هاد إن كتهبط حدا الزاوية. متفقين في القاعدة؟ متفقين؟ هي اللي غنطبقوها. غتولي زائد 17 كتساوي واحد زائد إي فينا هو جدر جوج بي على 4 أس 10. اش يساوي؟ جدر جوج أس 10 هاي اف تيتا، يعني 10 بي على 4. هاي 10 بي على 4. هاي غتحسبو جدر جوج أس 10 كالكي. هي 30. 10 مقسوم على 4 هي 5 على جوج، يعني 5 بي على جوج. هاي متفقين دابا في هادي ولا لا؟ متفقين. دابا غندوز غندوز ل 18. دابا غندوز لعملية 18. المهم بسحب هاد السبورة غندوز لعملية 18. فاهمين لحد دابا فين؟ واش فهمتوني دابا ولا لا؟ شوفوا فهمتوني دابا في هادي ولا لا؟ شوفوا نعاود نشرح لكم واحد زائد هادي اللي فيها واحد زائد ديال كل أس 10. اش قلت لكم؟ قلت لكم في هادي غتطبق القاعدة تاع زد أس إن اللي كتكتب على شكل ار تيتا أس إن، اللي هي ار أس إن
تيتا أس إن، لا سمحولي إن تيتا. غنحاول نطبقو العلاقة، هذا عندنا الشكل المثالي تاعو، هاهو. إذا زد يساوي، إذا واحد زائد إي، إذا واحد زائد إي، إذا عندنا واحد زائد إي أس 10 يساوي جذر جوج بي على 4 أس 10 يساوي جذر جوج أس 10 10 في بي على 4 يساوي 32 10 في بي على 4 شحال هي 5 بي على جوج. هاي متفقين درت هادي ولا متفقين؟ دابا غندوز العملية 18. حطات زائد 18 كتساوي، حطات فيها 5 عامل واحد زائد إي جذر 3 زائد 18 حطات فيها 5 عامل واحد زائد إي جذر 3 5. دابا تصنتو مزيان. 5 جوز حقيقي كينتمي ار، غنديرو لدينا 5 ينتمي إلى ار. إذا 5 يساوي جوز الحقيقي تاع 5 هو 5 0. الفورميل تريغونومتريك دو 5 هو 5 0. هذه قاعدة راه كتجي لكم قوية. إلا كان ينتمي ار وكان كبر من 0 غندير لدينا 5 أكبر من الصفر. إذا ومنه زائد 18 اش غيولي يساوي 5 0 فاش واحد إي جذر 3. شنو هي واحد زائد إي جذر 3؟ هاي جوج بي على 3 اش كيساوي 5 بجوج فاصلة 0 زائد بي على 3 غيساوي 10 بي على 3. عرفتي علاش؟ لحقاش قاعدة قلت لكم زد تيساوي ار تيتا زد بريم تيساوي ار بريم تيتا بريم زد في زد بريم تيساوي ار في ار بريم تيتا زائد تيتا بريم. ها هي هاد 5 هاد جوج 0 زائد بي على 3. متفقين؟ دابا غندوزو لعملية 19 وهي الأخيرة. دابا سمحولي نمسح لكم السبورة هادي باش ندوز لعملية 19 وهي الأخيرة. عطاك زائد 19 يساوي ناقص 8 عامل واحد زائد إي جذر 3. اش غادي لدينا ناقص 8 أصغر من الصفر. إذا ناقص 8 اش كتساوي القيمة المطلقة تاع ناقص 8 بي. باش عرفت عندنا 0 نديرو الدائرة المثلثية. كاين جوج الحقيقي هو هذا المحور الحقيقي. 5 موجب إذا هو 0 كاين الزاوية 0 ناقص 8 باش غنعرف أنا بي. هاي ناقص 8 عدد حقيقي. شنو هو المحور الحقيقي؟ ها هو المحور الحقيقي هو عندك عدد سالب هنا في العدد السالب. شنو هي الزاوية هنا كتكون؟ هي بي. هاي بي. متفقين ولا لا؟ متفقين. اللي هي كتساوي 8 بي هذه ناقص 8. متفقين. إذا اش كتستنتج؟ إذا زائد 18 اش غادي تساوي 8 بي في هذه شحال ها جوج بي على 3 يعني كتساوي 8 جوج بي زائد بي على 3. 8 جوج هي 16. واحد المقام 3 بي زائد بي هي 4 بي على 3 ما تساويش هذه زائد 18. متفقين. دابا غنمسح السبورة باش ندوز لكم الخلاصة تاع القواعد باش نكتب لكم الخلاصة تاع الشكل المثلث تاع القواعد تاعو. سمحولي نمسح دابا السبورة ونمسح هاد الجهة نتبع هاد الجهة باش نكتب لكم الخلاصة تاع الشكل تاع القواعد. شوفوا لي القواعد أنا نكتبو لكم القواعد. إلا كان زد كيتساوي إلا كان أكبر من 0 الشكل المثلث تاع زد هو اش الزاوية. كدير الدائرة المثلثية كتشوف عدد حقيقي مضروب في إذا كينتمي للمحور الحقيقي اللي هو هذا وكبر من 0 يعني كاين هنا. شنو هي الزاوية كاين هنا 0 صغر من 0
يعني كينتمي هنا. شنو الزاوية اللي كتنتمي ليه؟ هي بي. يعني زد كيساوي القيمة المطلقة تاع أ بي. كي غيقول لي درتي القيمة المطلقة تاع أ لحقاش أ عندك سالبة، إذا زد غتساوي القيمة المطلقة تاع أ بي. هاي زد إلا كان كيساوي على شكل بي إي، بي كانت بوزيتيف، بي كانت نيجاتيف، نزيد اش غتولي زد. فإلا كان بوزيتيف غتولي بي بي سور دو. علاش بي سور دو؟ بي إي يعني في المحور تخيلي، يعني في هذا المحور، يعني في هذا المحور كبير. بي بوزيتيف يعني كاينه في هذا المحور هذا. هذا المحور شنو هي الزاوية اللي كاينه فيه؟ هي بي سور دو. هاي بي سور دو. بي إلا كان نيجاتيف زد تيساوي القيمة المطلقة تاع بي فاصلة نقطة اف موان بي سور دو. نحاول نمسح دابا السبورة باش نحاول نكتبها. بي إلا كان صغر من زيرو، زد شناهو؟ هو القيمة المطلقة تاع بي ناقص بي سور دو. كاين غيقول لي علاش درتي ناقص بي سور دو؟ بي عندك سالب، يعني كاينة في الاراتيب السالبة. وشنو هي الزاوية اللي كاينة في الاراتيب السالبة هنا؟ هي موان بي سور دو. هاي متفقين. هادو هما الخلاصات الأولانيين اللي درنا. الخلاصات اللي درنا الأولانيين هما هادو. دابا الخلاصة الثانية، دابا الاستنتاج الثاني. قلنا إلا كان عندنا زد كيتكتب على شكل ار طيطا، والزد بريم كيتكتب على شكل ار بريم طيطا بريم، ياك؟ قلنا زد بريم كيساوي ار بريم طيطا زائد طيطا بريم. هذا في هذا زائد هذا في هذا، والعملة كتجمع. خارج زد على زد بريم كيساوي ار على بريم طيطا ناقص طيطا بريم، لحقاش لارغيمون في خارج كيولي فرق كيفنا. عندك زد أس ان شناهي؟ هي ار أس ان طيطا. متفقين. عندك عاوتاني واحد على زد هو واحد على ار ناقص طيطا. هادو القواعد خاصكم نتوما تكونوا حافظين ضابطين. هاد القواعد هادو متفقين. دابا حنا غنكتفيو بهاد القدر هذا صافي. سالنا دابا سالنا من الشكل المثلثي بحال صرنا قبيله. ان شاء الله غنحاول نديكم مجموعة النقط ان زد ان شاء الله.